أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.